Bonjour à vous tous. L'épisode الثاني في la série ديال la fiscalité وغادي نشوفوا فيها la deuxième partie من la TVA. في la partie الاولانيه هضرنا en général على le module ديال la fiscalité شنو غيكون فيه وشفنا les trois chapitres شنو غادي نتريتيو فيهم. شفنا le premier chapitre قلنا غادي نتريتيو فيه la TVA, le deuxième غنتريتيو فيه l'IS و le troisième غنتريتيو فيه l'IR soit professionnel soit salarial. وشفنا عاوتاني في l'épisode الاولانيه بدينا كنهضروا على لا TVA. اليوم غادي نشوفوا لو كالكول ديال لا TVA كيفاش كيدار. دونك باش نحسبوا لا TVA on a déjà parlé l'épisode اللي دازت على ce qu'on appelle l'assiette imposable. في اي شابيتر عندنا سواء في لا TVA ولا في ليس ولا في ليير كيخصنا نجبدوا لاسييت امبوزابل. وقلنا لاسييت امبوزابل هو لو مونطون اللي كونسيرني بهذاك لامبو اللي كنطبقوا عليه هذيك النسبه الضريبيه سواء لا TVA سواء ليس سواء ليير. دونك باش نحسبوا لا TVA خصنا ضروري نحددوا لاسييت امبوزابل. وباش نحددوا لاسييت امبوزابل خصنا كاينين بزاف ديال لي كريتير اللي كنعتمدوا عليهم باش نحددوا هذاك لو مونطون ولا اللي كنسميوه لاسييت امبوزابل ولا لا باز دو كالكول. باش نحددوا هاد لاسييت امبوزابل ولا لا باز دو كالكول كاين عندنا اول كريتير كنعتمدوا عليه هو لو في سكون ابل لو في جينيراتور ولا لو ريجيم دامبوزيسيون. في لو مو تكنيك اللي كنعتبروه هو لابيلاسيون سيانتيفيك ديالو هو لو في جينيراتور. شنو هو لو في جينيراتور؟ هو داك النظام الضريبي اللي كتخضع عليه الشركه. لو في جينيراتور فيه جوج ديال الانواع. كاين لو ريجيم ولا جوج ديال لي ريجيم. كاين لو ريجيم دونكيسمون وكاين لو ريجيم دو ديبي. شنو الفرق ما بيناتهم واشنا هما هاد لي دو ريجيم؟ دونك كل شركه كتكون خاضعه سواء لو ريجيم دونكيسمون سواء لو ريجيم دو ديبي. شكون اللي كيحدد واش لو ريجيم دونكيسمون ولا لو ريجيم دو ديبي؟ سي لونتربريز elle-même. في لو باركور ولا في لو سيكل ولا في لو بروسيسوس دو كرياسيون ديال لا سوسيتي الشركه براسها كتحدد واش بغات تخضع النظام ديال الريجيم ديال لونكيسمون ولا النظام ديال الديبي. دونك لو ريجيم دونكيسمون كيتسمى في لا لوا كيتسمى لو ريجيم باغ défaut. C'est-à-dire quoi par défaut? Donc نعطيكم اكزومبل بان سمارت فون. ملي كنشريو واحد سمارت فون اول مره كنشريوه جديد اول مره كنشعلو كنلقاو داخلين فيه دي زابليكاسيون. هادوك لي زابليكاسيون ديال التليفون هادوك هما كنسميوهم باغ ديفو. يعني اون فوا خصنا ضروري باش هما لا باز باش كيخدم لنا السمارت فون ديالنا. كاينين دوطخ زابليكاسيون ا سافوار الواتساب ولا الفيسبوك ولا الانستغرام ولا لي زابليكاسيون الاخرين ما كنلقاوهمش فيه الا بغيناهم حنايا حنا خصنا نتيليشارجيوهم. في لا فيسكاليتي عندنا لو ريجيم ديال لونكيسمون هو لو ريجيم باغ ديفو. يعني حنا واخا ما نحددوش اش من ريجيم بغينا الدوله ولا لورغانيزم ولا لا دي جي اي كتعطينا اللي هي لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو كتحدد لينا لو ريجيم ديال لونكيسمون. هذا في لو كا فاش حنا ما كنمونسيونيوش اشنو بغينا كيكون تسمى ريجيم باغ ديفو. الوغ كو لو ريجيم ديال ديبي الا حنا كنا باغيينو كيخصنا اوبليغاتوارمون حنايا نمونسيونيو كوم كوا اننا راه بغينا هذا لو ريجيم هذا بغينا نوبتيو لو ريجيم ديال ديبي. بحال مثلا في ليكزامبل ديال لي سمارت فون الا بغينا لابليكاسيون ديال فيسبوك راه كنشعلوا التليفون كنشريو هذاك لو سمارت فون جديد ما كتكونش داخله فيه لابليكاسيون ديال فيسبوك حتى كنخدموا حتى كنبغي تيليشارجيها انا وكنتيليشارجي هذيك لابليكاسيون. انا كان اكتيفي هذاك كندير هذاك لاكت باش انني انستالي هذيك لابليكاسيون. بحال هكذا لو ريجيم ديال ديبي خصني انني بريسيزي لا دي جي اي كوم كوا انني بغيت نوبتي لو ريجيم ديال ديبي. في هذا ليبيزود هذه غنشوفوا الفرق ما بين الريجيم ديال لونكيسمون وشنو هو التريتمون اللي كنديرو في لو ريجيم ديال لونكيسمون وشنو هو لو ريجيم ديال ديبي وشنو هو التريتمون اللي كنديرو في الريجيم ديال ديبي. لو ريجيم ديال لونكيسمون في كل ريجيم بعدا عندنا لا فاز ديال لاشا ولا فاز ديال الفونت. علاش؟ حيت قلت لنا ديجا في ليبيزود اللي داز قلنا حنا في لا تيفيا ذكرنا دو تيب دو تيفيا. قلنا تيفيا فاكتوري اللي هي على لي فونت انا كنفاكتوري على لي كليون ديالي ملي كيجيو كيشريو عندي وكنقول انا او طون كو اونتربريز انا الشركه اللي كنهضروا عليها. دونك كنبيع لي كليون ديالي دي مارشانديز كان كيخلصوا لي التيفيا كنفاكتور عليهم التيفيا كنسميوها التيفيا فاكتوري. يعني كنشدها من عند الكليان هي التيفيا سور لي فونت. وكاينه التيفيا ريكوبيرابل ديك لا تيفيا اللي انا او طون كو شركه كنخلصها لي فورنيسور ديالي فاش كنشري لا ماتيير بروميير. دونك كنسميوها تيفيا ريكوبيرابل. وقلنا كنسميوها تيفيا ريكوبيرابل حيت جو دوا لا ريكوبيري بار لا سويت من عند لي كليون ديالي. دونك
soit le régime de l'encaissement ou là le régime de débit, عندنا cas بالنسبة les ventes ou le cas بالنسبة les achats. نبداو le régime de l'encaissement. Le régime de l'encaissement les ventes, اش كتقول لي الدولة؟ كتقول لي que ديجا هاد لي دو ريجيم كيعاونوني باش نعرف انني شحال ديال لو مونطون خصني نديكلاري اللي هو قلنا لا باز امبوزابل دونك ولا لا باز دو كالكول ديالي انا. دونك في لو ريجيم ديال لونكيزمون بالنسبه للتيفيا فاكتوري اللي هي تيفيا سور لي فونت باش نرجعوا لا فورمول ديالنا تيفيا دو كتساوي تيفيا فاكتوري موان تيفيا ريكوبيرابل موان كريديت دو تيفيا سي اللي اكزيست. دونك باش نحسب لا تيفيا فاكتوري سولون لو ريجيم ديال لونكيزمون اش كتقول لي اش كيقول لي القانون؟ كيقول لي que je dois prendre en considération que les montants qui ont été encaissés effectivement. C'est-à-dire quoi? يعني جايه من encaissement. Donc كاع les sommes que j'ai encaissées auprès les clients ديالي خصني نديكلاريهم نديكلاري comme quoi انني راه هذه تيفيا sur les ventes ou la TVA facturée. Donc كاع les montants اللي دخلوا عندي. كيفاش كاع les montants اللي دخلوا عندي؟ si jamais عندي واحد لو كليون X شرا من عندي واحد خدام عندي واحد لا كوموند وعطاني غير لا مواتي خلصني غير في لا مواتي ديال التوتال ديال لا فاكتور. مثلا عندنا مثلا واحد لا فاكتور فيها 10000 دو درهم تي تي سي يلا عطاني 5000 دابا لو ريست حتى من بعد انا لا فاكتور لا فونت اللي درتها ب 10000 ولكن سولون لو ريجيم ديال لونكيسمون ما خصنيش نديكلاري 10000 خصني نديكلاري غير المونطون اللي خلصني فيه الكليان اللي هو 5000 الاخرى ما غنديكلاريها حتى كتدخل عندي افيكتيفمون حتى هي اون فوا نتخلص فيها كنشوف راسي في ديك لا بيريود اللي خدام فيها وتخلصت فيها هي فاش كنديكلاريها. دونك بور لو مومون غنديكلاري غير 5000 دو درهم اللي لو كليون عطاني. دونك سي جامي مثلا ما خلصنيش درت واحد لا فونت تاع 10000 دو درهم وهذاك الكليان ما خلصني ما عطاني حتى ريال ما غنديكلاري والو. علاش؟ حيت انايا كتقول لك لا لوا جو دوا ديكلاري لي مونطون qui ont été encaissés. يعني كاع الفلوس اللي دخلت خصني نديكلاريهم وملي كنقول الفلوس انكيسي لي مونطون انكيسي خصهم يكونوا انكيسي فيا دي فونت ماشي نجيب فلوس من بلايص اخرين ونقول لا راه دخلوني الفلوس نديكلاري عليهم لا تيفيا. لا كنديكلاري لا تيفيا على سور لي فونت. هذا لو ريجيم دونكيسمون بالنسبه لي فونت. بالنسبه لي زاشا دونك ملي كنقول لي زاشا كنهضر على تيفيا ريكوبيرابل. دونك شحال ديال تيفيا خصني نريكوبيري ليطا عاوتاني كتقول لي بيسكو في لي فونت ديكلاريت غير لي مونطون كي اون تيتي انكيسي في لي زاشا جو دوا ديكلاري اونيكمون لي مونطون كي اون تيتي ديكيسي الفلوس اللي خرجات. باغ اكزومبل مثلا درت واحد لاشا ديال مثلا ديال 10000 درهم بحال ديما شريت من عند الفورنيسور ديالي سلعه ب 10000 دو درهم عطيتو مثلا يلاه خلصت ليه 3000 والخلاص الاخر حتى من بعد. انا في هذا لو مومون هذا جو دوا ديكلاري اونيكمون 3000. علاش؟ حيت جو دوا ديكلاري كو لو مونطون كي ايتي ديكيسي غير المونطون اللي خرج من عندي انايا اللي خلصت لو ريست حتى نخلصو عاد كنديكلاري. دونك في لو ريجيم ديال لونكيسمون كنتبع لو موفمون ولا كنتبع لو فلو مونيتير. اون فوا كندخل الفلوس فيا لي فونت كنديكلاري تيفيا فاكتوري. اون فوا كنخرج من عندي الفلوس بور دي زاشا كنديكلاري تيفيا ريكوبيرابل. ما خرجتش الفلوس في لي زاشا وما دخلتش الفلوس في لي فونت ما كنديكلاريش. دونك هذا تو سامبلومون كان لو ريجيم دونكيزمون. لو ريجيم دو ديبي كيتسمى لو ريجيم دو فاكتوراسيون وقلنا هذا لو ريجيم هذا وغنقول لكم علاش كيتسمى لو ريجيم دو فاكتوراسيون. قلنا ديجا هذا لو ريجيم هذا باش انا نوبتيه ولا باش انا ادوبتي هذا لو ريجيم هذا باش نبقى نخدم به اوطون كو شركه خصني نمونسيوني في البروسيسوس دو كرياسيون. كنقول دار الضريبه لا دي جي اي كنقول لها انا هاد الشركه اكس بغيت نخدم بلو ريجيم ديال الديبي. دونك ملي كنخدم بلو ريجيم ديال الديبي شنو كيطرى ليا؟ عاوتاني عندنا كا ديال عندنا في لي فونت وعندنا لي زاشا. دونك هذا قلنا كيتسمى لو ريجيم دو فاكتوراسيون. كونسيرنون لي فونت كتقول لي لا لوا je dois déclarer les montants qui figurent في les factures ديالي les factures vente اللي كنعطي منين كنبيع للكليان كنعطيه واحد لا فاكتور فونت. دونك انا جو دوا ديكلاري لو مونطون كي فيغور في هذيك لا فاكتور ما كنهضرش على الخلاص. في ليكزامبل اللي قلنا تو طالور انا بعت للكليان 10000 دو درهم وخلصني غير 5000 في لونكيسمون ديكلارينا 5000 في الديبي جو دوا ديكلاري 10000 كامله واخا ما تخلصتش فيها كامله حيت انا خرجت لا فاكتور بالتوتال ديال 10000 دو درهم. دونك ما كنقولش في لو ريجيم ديال الديبي ما كنتبعش لو فلو مونيتير ما كنتبعش الفلوس واش تخلص واش شديتها من عند كليان ولا لا كنتبع لا فاكتور. اون فوا كنقول بانني خرجت لا فاكتور
je dois déclarer داك le montant كامل اللي كاين في لا فاكتور. هذاك le montant اللي كاين في لا فاكتور كنديكلاريه وكنخلص عليه الضريبه ميم سي ما تخلصتش فيه. هذا بالنسبه لي فونت. بالنسبه لي زاشا اشنو كيوقع لي بالنسبه لي زاشا كنديكلاري كو لي مونطون اللي تخلصت فيهم اللي خلصتهم بلوتو ايفيكتيفمون. مثلا لو فورنيسور ديالي خديت من عنده سلعه وما خلصتهاش ليه، يعني الفلوس ما خرجتش من عندي، ما خصنيش نديكلاريها، ما كنديكلاري حتى كنعطيه الفلوس وكنديكلاري ليه لي مونطون اللي خلصت فقط، سوف لو كا ديال سكون ابل دون تريت accepté. Acheter la traite acceptée entre parenthèses il y a واحد ليفي دو كوميرس اللي كنكون ان دوكيومون اللي كيكون بحال الشيك اللي كتكون فيه دات ديشيونس كنمونسيوني فيه. مثلا انا خديت لا مارشانديز في لو موا 11 كان ما غنخلصو حتى لو موا ديال مارس ديال 2022 دونك كنعطيه واحد الموين دو غارونتي اللي هو هاد ليفي دو كوميرس. هاد ليفي دو كوميرس اشنو كيكون فيه؟ كنمونسيوني فيه كتكون فيه ديجا لي كوردوني ديال لا سوسيتي ديالي، كنمونسيوني فيه لا دات ديشيونس اللي هو الموا دو مارس ديال 2022 وكنمونسيوني فيه لا سوسيتي كي فا بروفيتي من هاد من هاد ليفي دو كوميرس ولا الفورنيسور اللي غيشد هاد ليفي دو كوميرس، وكنمونسيوني لو مونطون ديالي وقلنا كنمونسيوني لا دات وكنعطيه ليه. ما كنعطيهش الشيك حيت الشيك الا عطيتو الشيك اليوم يدفعوه غدا غيتخلص فيه، كنعطيه افي دو كوميرس باش حتى كاع الا دفعوه خصو يتسنى حتى توصل لا دات ديشيونس عاد ياخذوا الفلوس من الكونت بونكير ديال الشركه ديالي. دونك اشنو هي تريت اكسبتي؟ هي فاش كنعطي هذاك الفورنيسور كيعطيني السلعه وكنعطيه ديك لا تريت وكيشدها من عندي. دونك هنا قبلها الا رجعها ليا كتسمى تريت ريجتي ولا ريفوزي، ما كنقبلوهاش هنايا. دونك قلنا حنايا في لو كا ديال لي زاشا جو ديكلار كو لي مونطون كي اون تيتي ديكيسي في لو ريجيم ديال الديبي سوف لو كا ديال تريت اكسبتي. لا تريت اكسبتي شنو هي؟ انا خديت من عنده لا مارشانديز في لو موا 11 والخلاص ما غيتخلص فيه حتى لو موا د مارس ديال العام الجاي، دونك عطيتو هذيك لا تريت غيخبيها حتى لو موا د مارس ديال 2022 عاد غيدفعها غيتخلص فيها. هنايا انايا في لو موا د نوفمبر مازال ما خلصتش الفلوس، ولكن لو في باش عطيتو انا هذيك لا تريت كيتعتبر اونغاجمون. القانون كتعتبرو اونغاجمون دو بايمون، انا اونغاجيت باش نخلص يعني اونغاجمون دو بايمون بحال الا خلصت. دونك هذا هو لو كا ديال اللي كنديكلاري فيه في لو ريجيم ديال الديبي، كنديكلاري فيه لا سوم واخا انا ما خلصتهاش بالنسبه لي زاشا. دونك الا عندنا غير تريت، الا عندنا تريت ريجتي ولا تريت ريفوزي ما كنديكلاريهاش، ولكن الا عندنا تريت خصنا ا كونديسيون تكون هذيك لا تريت accepté. الا كانت تريت accepté كنديكلاري لو مونطون. الا كانت غير تريت في لينونسي مثلا ديال هذيك لوبيراسيون قال لك هذاك لو فورنيسور عطينا اون تريت بوين سالينا ما عرفنا واش اكسبتي ولا ريجتي ما كنديكلاريهاش، كنعتبرها انها ريجتي. دونك كان هذا هو لو في جينيراتور فيه ريجيم ديال لونكيسمون، فيه الريجيم ديال الديبي. كل شركه كتكون كتوبتي بان سول ريجيم، سواء لونكيسمون سواء الريجيم ديال الديبي، وكتكون مونس في ليكزارسيس في لونسي ديكزارسيس كيكون باين ليا كي مونسيونيو ليا ديجا que هاد لا سوسيتي كتخدم بلو ريجيم ديال لونكيسمون ولا الريجيم ديال الديبي ولا الناس ديال لافاك كيقولوا لنا كو اننا كيعطينا واحد لي نونسي ديكزارسيس فيه بزاف ديال لي زوبيراسيون في التيفيا وكيقولوا لنا نحسبوا لا تيفيا دو في لو ريجيم ديال لونكيسمون اون ميم طون نحسبوها عاوتاني في لو ريجيم ديال الديبي. يعني سوبوزون هذا غير كا ايماجينير، هذا كنعتبروا ان الشركه خدامه بلو ريجيم ديال لونكيسمون كنحسبوا ليها لا تيفيا اللي خصها تخلص، وكنعاودوا نفس الشركه كنحسبوا ليها على نفس لي زوبيراسيون كنحسبوا ليها لا تيفيا اللي خصها تخلص ولا لا تيفيا دو بلو ريجيم ديال الديبي، وكنديروا اون بتيت كومباريزون انتر لو ريجيم دونكيسمون ولا لو ريجيم ديال الديبي. ولكن اون رياليتي ما كايناش شي شركه كتخدم بلي دو ريجيم اون ميم طون، كل شركه سواء بالريجيم ديال لونكيسمون سواء بلو ريجيم ديال الديبي. دونك دابا ميتريزينا لو في جينيراتور ولا عرفنا شنو كنقصدوا بلو ريجيم ديال لونكيسمون وشنو كنقصدوا بلو ريجيم ديال الديبي. ملي كتكون عندي اون اوبيراسيون وانا جو سوبوز كو غنعطي ليكزامبل بالناس ديال لافاك يكون عندنا تمرين ديال اكزرسيس ديال لا تيفيا وغنحسبوا في لو ريجيم ديال لونكيسمون وغنحسبوا اون ميم طون لو ريجيم ديال الديبي. ملي كتكون عندي اون اوبيراسيون جو دوا اشنو كندير باش نحسب ولا بوغ ديتيرميني لاسييت امبوزابل ولا لا باز دو كالكول ديالي اللي هي داك لو مونطون اللي خصني نابليكي عليه الحساب ديالي. اشنو كندير في لو ريجيم ديال لونكيسمون؟ ديجا كنشوف اوبيراسيون واش ديال فونت ولا ديال اشا. سوبوزون كو عندي اوبيراسيون ديال فونت كنقول في لو ريجيم ديال لونكيسمون كنقول
شحال خلصني الكليان في هاد لا بيريود هادي، شحال خلصني الكليان ديال الفلوس في هاد كونسيرنون هاد لوبيراسيون. هذاك لو مونطون اللي خلص ليا هو لا باز دو كالكول ديالي، كنحطو هو العنصر الاول ولا لا كومبوزونت الاولى في لا فورمول ديالي. كنمشي في لو ريجيم ديال الديبي، لانفورماسيون اللي خصني نرجع ليها اللي خصني نقلب عليها هي لا فاكتور ولا لا ليفريزون. اون فوا كيقول لي لا مارشانديز ا ايتي ليفري، يعني السلعه تليفرات للكليان، ملي كنليفريو للكليان كنعطيو اون فاكتور، يعني لا فاكتور خرجت. وحنا قلنا لو ريجيم ديال الديبي اش كنسميو ريجيم دو فاكتوراسيون، يعني il suit la facture. Par contre le régime ديال l'encaissement il suit le flux monétaire كيتبع ليا سواء l'encaissement ولا الديكيسمون، سواء الفلوس الا دخلت ولا الا خرجت. alors que الريجيم ديال الفاكتوراسيون ولا الريجيم ديال الديبي كيتبع ليا لا فاكتور. اون فوا لا فاكتور كتخرج كان جو ديكلار لو مونطون ديال لا فاكتور بالنسبه للتيفيا فاكتوري. ملي كيقول لي لا مارشانديز ولا لا فونت الفونت ديالي ا ايتي ليفري، يعني ملي كنليفريها للكليان كنعطيها ليه مع فاكتور، يعني خصني نديكلاري لو مونطون توتال ديال لا فاكتور. في الريجيم ديال لانكيسمون ديكلارينا كو لو مونطون اللي قالوا لينا راه الكليان خلص لينا، الوغ كو في الريجيم ديال الديبي جو ديكلار لو توتال، ما كنتسوقش باقي الخلاص شحال خلص ليا. وغالبا في لي فونت كيقول لي ان الكليان كيقسم لي الخلاص على 2 ولا 3 ديال المراحل. كيقول لك خلص لي اعطاني واحد مثلا 50% ولا 60% لو ريست حتى من بعد. انا في الريجيم ديال لونكيسمون جو ديكلار غير ديك لا بارتي اللي تخلصات ليا، الوغ كو في الريجيم ديال الديبي كنديكلاري لو مونطون توتال. هذا بالنسبه لي فونت. دونك كنمشي كنقول كو في الريجيم ديال لونكيسمون لا بارتي اللي تخلصات هي اللي كنحط كومبوزونت الاولى في لا فورمول ديالي. كنمشي للبلاصه اللي داير في الطابلو ديالي ديال الريجيم ديال الديبي، كنحط لو مونطون توتال ديال لا فاكتور وهي اول كومبوزونت في لا فورمول ديالي بالنسبه للكالكول ديال الريجيم ديال الديبي. كنشوف عاوتاني حاجه اخرى، كنشوف لو طو دامبوزيسيون. ثاني عنصر ديالي في لا فورمول هو لو طو ابليكابل على ديك لا مارشانديز. وقلنا حنايا في لا فيديو بريسيدونت قلنا في لا تيفيا عندنا 4 ديال لي طو، عندنا 7%، عندنا 10%، عندنا 14% وعندنا 20%. 7% جينيرالمون لي ماتيير ولا لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي، يعني المواد الاساسيه للحياه بحال الماء دابا في لا فاكتور ديال الماء اللي كتجي من عند الشركات ديال الماء كتطبق عليها ضريبه ديال 7%. دونك لو برينسيپ ديال هاد 7% علاش طبقنا 7%؟ كانت الدوله باش تسهل بحال كنقولوا كتسهل المعيشه على الناس، ولا باش المواد الاساسيه تبقى رخيصه على المواطنين، اللي هو المواد الاساسيه للحياه بحال كيف قلت لكم الماء. كاين لو طو الثاني اللي هو 10%، هذا كيكون على لي سيرفيس بانكير كاملين، كيكون عليهم ان طو دو 10% ابار لي كريدي بانكير. هادوك راه بوحدهم، هذاك حاجه اخرى ما كنهضروش عليها. دونك ما تخلطوش مع لو طو دانتيغي. دونك لو طو ديال لا تيفيا بوحدو ولو طو دانتيغي بوحدو. دونك في لي سيرفيس بانكير اي سيرفيس دارتو معنا البنكه كتحسب لنا عليه ضريبه ديال 10%. اي خدمه دارتها لنا البنكه كتفاكتوري علينا ضريبه ديال 10%. دونك لي سيرفيس بانكير اون فوا يكون عندي ان سيرفيس بانكير كنحسب عليه ضريبه ديال 10%. لو طو ديال 14%، لو طو ديال 14% خاص بقطاع ديال الترونسبور ديال النقل، ابار لو ترونسبور فيروفيي ديال السكك الحديديه. هذاك من 2016 كان 14%، في 2016 في لا لوا دو فينونس ديال 2016 ولا 20% جوسكا بريزون باقي ب 20%. دونك مين فوا يكون عندي ترونسبور كنحسبوه ب 14%، ترونسبور فيروفيي كنحسبوه ب 20%. ونهضر على واحد لا بارونتيز دابا، الا قالوا لنا كو ان لا مارشانديز ا ايتي ليفري بلي بروبر مويان ديال ترونسبور، هنا غنرجعوا شويه لا كونطابيليتي. كاين ترونسبور فورفيتير وكاين ترونسبور دو بور. الا كان ترونسبور الا كنا كنستعملوا لي بروبر ولا لو بروبر مويان دو ترونسبور ديال لا سوسيتي ديالنا، هنا كنحسبوا الترونسبور ب 20%. ما كنعتبروش ترونسبور ولا كنعتبروه فونت دو برودوي اكسيسوار. دونك هذا كاين كونت كاين في البلان كونطابل. دونك الا قالوا لنا كو الشركات ديالنا اعتمدت في لا ليفريزون على وسائل النقل ديالها الخاصه بنا، دونك كنحسبوا لو طو ديال الترونسبور ب 20%. ولكن الا قالوا لنا اعتمدنا على اون سوسيتي دو ترونسبور دي اش ال ولا سي تي ام ولا غزاله ولا اس دي تي ام ولا اي سوسيتي وحده اخرى خاصه بالترونسبور، هنا كنحسبوا 14%.
دونك ولا كان ترونسبور فيروفي كنحسبوه ب 20%. اما بالنسبه لوطو ديال 20% فهو كيجمع ليا ولا كيتطبق على معظم الخدمات والمنتوجات اللي باقيه. بحال مثلا عندنا التليفون ولا لا كونيكسيون كنطبقوا عليه 20%، الضوء كنطبقوا عليه 14%، قلنا الماء كنطبقوا عليه 7%. لا ميتريز ديال لي طو كتجي مع لي زيكزيرسيس. كل ما خدمنا بزاف ديال لي زيكزيرسيس كنميتريزيو بزاف لي طو، كنوليو كنعرفوا بزاف ديال لي زيليمون شحال لي طو ديالهم. دابا عرفنا في لا فورمول ديالنا عرفنا كو اول كومبوزونت اللي هي لا باز دو كالكول ولا لاسيت امبوزابل، وقلنا هي لو مونطون اللي خصنا ناخذو بعين الاعتبار في الحساب ديالنا في هذيك لا بيريود اللي خدامين فيها وفي هذاك لو ريجيم اللي خدامين به. ثاني كومبوزونت اللي هي لو طو دامبوزيسيون. احنا دابا حددنا لو طو دامبوزيسيون، كنديروا الخارج ديال هذا الشيء شحال بيساوي ليا، وهو داكشي اللي خرج ليا هي الضريبه اللي خصني نديكلاري على داك المنتوجات في هذيك لا بيريود. في لا فيسكاليتي كنهضروا على لا بيريود. دونك في اي شابيتر سواء في لو بروميير شابيتر ولا دوزيام شابيتر ولا تروازيام شابيتر كتكون عندنا واحد لا بيريود محكومين بها. علاش؟ حيت في اي ضريبه خصني نحسب كنقولوا حنا مثلا في لا تيفيا، دونك شكون اللي كيجمع لا تيفيا؟ كتجمع الشركه باش تخلصها للدوله. دونك باش ما يبقاش داك الشيء مخربق بزاف، شحال خلصتي شحال ما خلصتيش، شحال شديتي شحال ما شديتيش. كتعطينا الدوله واحد الاطار زمني كنخدموا به. غالبا المهم كيكون سواء دون فاسون مونسيوال ولا دون فاسون تريمستريال، سواء كنخدم باغ تريمستر سواء كنخدم باغ موا. دونك الا كنت خدام باغ موا اش كتقول لي الدوله؟ شاك موا جو دوا ديكلاري هذيك الخدمه اللي خدمت فيه، لا تيفيا فاكتوري لا تيفيا ريكوبيرابل ريلاتيف لهذاك لو موا اللي خدمت. الا كنت خدام باغ تريمستر كندير الخدمه ديال كنديكلاري تريمستر كامل اللي فيه 3 موا. دونك عندنا العام كيتقسم على فيه 12 شهر، الا جينا نقسموا على 3 موا كيعطيني 4. دونك 4 12 على 3 كتعطيني 4 ديال لي بيريود. دونك كاين بروميير تريمستر، دوزيام تريمستر، تروازيام اي كاتريام تريمستر. دونك كنكون كل تريمستر بوحدو كنشوف هذيك لوبيراسيون ديالي واش داخله شنو هما لي زوبيراسيون اللي داخلين في هذيك لا بيريود. خدام مثلا في بروميير تريمستر جانفي فيفري مارس، انا جو دوا ديكلاري لي زوبيراسيون اللي افيكتويت اونيكمون في جانفي فيفري مارس. خدام في افريل ماي جوان كنديكلاري لي زوبيراسيون اللي درت في افريل ماي جوان. الا كنت خدام دون فاسون مونسيوال كيخصني كل شهر كنديكلاري لي زوبيراسيون كو جي افيكتوي في هذاك الشهر. وديما كيكون عندي واحد حتى كنتسنى حتى كتسالي لا بيريود ديالي عاد كنديكلاري، كتبقى عندي اجل ديال شهر باش نديكلاري سواء في الريجيم سواء في لا بيريود مونسيوال ولا تريمستريال. مثلا خدامين في مونسيوال، حنا دابا في لو موا دو نوفمبر عندي جو دوا déclarer حتى لا فان ديال نوفمبر حتى لو 30 نوفمبر جو دوا déclarer la TVA relative le mois précédent اللي هو لو موا ديال اكتوبر. alors que les opérations ديال نوفمبر ما غنديكلاريهم حتى لو موا سويفون حتى لو موا ديسمبر. علاش؟ حيت انا كنديكلاري اون بيريود من لو ديبار حتى لا فان. ما يمكنش نديكلاري لو موا دو نوفمبر هو مازال ما سالاش. امتى غنديكلاريه؟ مثلا غنديكلاريه في لو 20 لي زوبيراسيون اللي من لو 21 حتى لو 30 امتى غنديكلاريهم؟ غندخلهم مع ديسمبر. انا وليت كنخلط دابا اونتر لي موا، دونك كنتسنى لو موا حتى كيسالي وكان ديكلاري لي زوبيراسيون ديالو في لو موا اللي تابعو. حنا في نوفمبر لي زوبيراسيون ديال نوفمبر ما غنديكلاريهم حتى لديسمبر، يعني حتى كندير لا كلوتور ديال لو موا وكنجمع لي زوبيراسيون اللي خدمت كاملين في لو موا دو نوفمبر وكنديكلاريهم في ديسمبر. كنكون ديك الساعه في ديسمبر تاكدت انا متيقن ومتاكد كو انني ساليت كاع لي زوبيراسيون ديال نوفمبر. دابا اكطوالمون في نوفمبر كنديكلاريو في لا بيريود اللي دازت لو موا اللي بريسيدون اللي هو اكتوبر، حيت متاكدين اننا كاع لي زوبيراسيون اللي غادي نديرو ما بقاوش داخلين في اكتوبر. داكشي تاع اكتوبر صافي كله عرفوا كله شنو هو. دونك غنحسبوا كامل وما غاديش نغلط وما غاديش ننسى شي حاجه وما غاديش نزيد شي حاجه. دونك ديما ولا كنت خدام في تريمستريير ديما كتسنى لو تريمستر ديالي حتى كيسالي لو بروميير موا اللي تابع لو تريمستر هو فاش كنديكلاري. سوبوزون كو خدام في لو بروميير تريمستر اللي هو جانفي فيفري مارس كنتسنى لو تريمستر حتى كيسالي ديالي لو بروميير تريمستر حتى كيسالي. امتى غيسالي؟ في لو 31 مارس. شنو كيتبع لو 31 مارس؟ لو 1 افريل. دونك انا لو بروميير تريمستر جانفي فيفري مارس
خصني نديكلاري هاد الخدمه كلها اللي درت في هاد 3 mois خصني نديكلاريهم امتى في لو موا دافريل avant le 30. Il a dépassé si jamais fait le délai اللي عندي ديما la fin du mois. Une fois يسالي لو موا وما ديكلاريتش كنسيبورتي انا اوتون كو الشركه كنسيبورتي كنتحمل واحد الخطيه واحد البيناليتي واحد السانكسيونمون اللي خصني نخلصو على الروتار ديالي خصني نديكلاري في الوقيته الا ما ديكلاريتش في الوقيته كنسيبورتي واحد البيناليتي دونك عندنا قلنا في لا بيريود عندنا دو بيريود عندنا سوا تريمستريال سوا مونسويل الا كنت خدام بتريمستر كنجمع 3 موا كاملين ما كنحسبش كل شهر بوحدو لا كنجمع لي زوبيراسيون ديال لي 3 موا ديالي عاد كنحسب عاد كندير لوبيراسيون ديالي الا كنت خدام مونسويل كنخدم كل شهر بوحدو وكل شهر كنديكلاريه في الشهر اللي تابعو كل تريمستر كنديكلاريه في لو بروميي موا ديال لو تريمستر اللي تابعو janvier février mars كنديكلاريهم في افريل ماي جوان كنديكلاريهم في جويي اوت سبتمبر كنديكلاريهم في اكتوبر نوفمبر ديسمبر كنديكلاريهم في جانفي ديال لو موا ديال العام اللي جاي علاش حيت من ورا ديسمبر ما كاينش شي حاجه اخرى في هذا العام هذا غتكون 2022 جانفي 2022 دونك دابا بور ريزومي قلنا حنا في الكالكول ديالنا شنو كنديروا خصنا اولا نحددوا لاسيت امبوزابل ولا سيت امبوزابل باش نحددوها خصنا نكونوا كنفهموا اشنا هو لو في جينيراتور ولا لو ريجيم باش خدامه لا سوسيتي اللي خدامين ليها لو كا ديالها سوا لو ريجيم انكيسمون سوا لو ريجيم ديال الديبي الناس ديال لافا كيعطيكم لي دو ريجيم باش ديروا واحد لا بتيت كومباريزون انتر لي دو ريجيم ونسيت ما قلت لكمش توتالور راه سوا الا كنت خدام بلو ريجيم دونكيسمون راه ماشي بحال خدام بلو ريجيم ديال الديبي والناس ديال لافا كيعطاكم لي دو ريجيم خصنا نحسبوا ليهم يعني كل اوبيراسيون كنحسبوها في لو ريجيم ديال لونكيسمون في لو ريجيم وكنعاودوا نحسبوها في لو ريجيم ديال الديبي راه ما كتعطينيش لا ميم شوز غالبا ما كتعطينيش لا ميم شوز سوف لو كا ديال فاش كيقول لي مثلا في لي فونت كيقول لي كو ان الكليان خلص لي لو مونطون توتال من الديبار خلص لي لو مونطون توتال في لونكيسمون تخلص في لا توتاليتي خصني نديكلاري لا توتاليتي ديال داكشي اللي تخلصت وانا هاد السيد هذا خلص لي لو توتال الوغ كو في الريجيم ديال الديبي كيقول لي ديكلاري لا فاكتور اون سون فو حنايا على الخلاص واش داز ولا ما دازش اون فوا الكليان جد لا فاكتور خصني نديكلاريها دونك هنايا عندنا واحد ليغاليتي لا فاكتور خرجتها او ميم طون داك لو مونطون اللي في لا فاكتور غنديكلاري في الديبي هو اللي خلص لي لو كليون يعني في لو ريجيم ديال لونكيسمون حتى هو خصني نديكلاري هنا كنلقاو لا ميم شوز في هاد لوبيراسيون هادي الوغ كو غالبا اش كيكون الكليون ما كيخلصليش كلشي غتعاود هادشي alors que la plupart du temps اشنو كيكون الكليان ما كيخلصش ليا لا توتاليتي ديال لا فاكتور كيخلص ليا اون بارتي وكيخلي لوطر بارتي حتى من بعد دونك ما غنديكلاريش لا ميم شوز في الديبي غنديكلاري التوتال في لونكيسمون غنديكلاري لو مونطون اللي خلصني هذاك السيد في لاشا عاوتاني في لاشا كتكون لا ميم شوز تقريبا لا ميم شوز كيقول لي في الريجيم ديال في الريجيم ديال لونكيسمون كيقول لي الفلوس اللي خرجت هي اللي كنديكلاري في الريجيم ديال الديبي حتى هو كيقول لي لا ميم شوز ما كنديكلاريش لو مونطون ديال لا فاكتور كامله لا كنديكلاري لو مونطون اللي خلصت انايا في الريجيم ديال الديبي حتى هو سوف لو كا ديال تريت اكسبتي ملي كتكون اون تريت اكسبتي كنقول كو خصني نديكلاري هذاك لو مونطون واخا انا مازال ما خلصتوش دونك ملي ما كتكونش عندي تريت اكسبتي كيكون عندي اون سوم اون بارتي اللي تخلصات ولا ما كيكون عندي والو كندير لا ميم شوز بالنسبه لي زاشا دونك وملي كندير التوتال ديال تي في هادو كنجمع لي زوبيراسيون كاملين كنمشي لوبيراسيون الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه راه كنمشيو بنفس البروسيسوس كاع داك السيستيم ولا البروسيسوس اللي درت في لوبيراسيون الاولى كنديرو في لوبيراسيون الثانيه كنديرو في الثالثه في الرابعه انسي دو سويت حتى كنسالي ملي كنسالي كنجمع التوتال ديال لي زوبيراسيون كاملين لونكيسمون كنجمعو بوحدو التوتال ديالو بوحدو والديكيسمون والريجيم ديال الديبي باردون كنجمعو حتى هو بوحدو ملي كندير واحد لا كومباريزون اشنو ما كنلقاش لو ميم مونطون ما عمرني غادي نلقى لي ميم مونطون حيت لي دو ريجيم اي سون با لي ميم دونك غنلقى دي مونطون ديفيرون ملي كنلقى دي مونطون ديفيرون ما كيعنيش انني غلط لا راه سيغمون غنكون صحيح ابار الا غلطي في شي اوبيراسيون الا كان عندك لي زوبيراسيون صحاح راه لي مونطون غيخرجوا لك tout à fait différent باش دير هذيك لا رومارك كوم كوا اشنا هو لو ريجيم كيقول لك اون كيستيون سي كوا لو ريجيم لو بلو فافورابل بور هاد لا سوسيتي هادي حنا باش كنعرفوا واش لو ريجيم انكيسمون ولا لو ريجيم ديال الديبي كنكومباريو لي مونطون كنشوفوا لو مونطون
inférieur, le montant قليل هو le plus favorable ou le régime le plus adéquat à la société. علاش؟ حيت il permet de payer moins d'impôts في هذه la période هذه. donc هو اللي كيكون ملائم لينا. donc حنايا كنقلبوا على ان الشركه غتخلص واحد الضريبه، الا خلصت قليل دونك غيكون ملائم ليها. دونك ماشي ديما كيكون لو ريجيم ديال لونكيسمون هو اللي خدام ولا لو ريجيم ديال الديبي هو اللي خدام. دونك على حساب لا سوسيتي وعلى حساب السيستيم ديال باش خدامه مع لي كليون ولا على حساب لو ديلي كليون و ديلي فورنيسور ديالها. دونك وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر بيان تكونوا فهمتوا جوسكا بريزون هادشي كله اللي درنا في لا بروميير بارتي و في لا دوزيام بارتي. دونك في هاد لي دو فيديو شفنا كيفاش تعرفنا مزيان على لا تيفيا وشفنا كيفاش كنخدموا الكالكول ديال التيفيا. دابا جو بونس الا فهمتوا جوسكا بريزون راه غتكونوا قادرين على انكم تاخذوا ان اكزرسيس ديال لا تيفيا وتجلسوا غتجاوبوا عليه مزيان وتخرج لكم الكالكول ديالكم صحيح. دونك نتلاقاو في لا فيديو اون فيديو بروشين اللي نحاولوا نشوفوا فيها كيلكو كا براتيك اللي نتريتيو فيهم دي زوبيراسيون ديال لا تيفيا.